برد برد شديد. راح احط لكم location المكان هذا، لكن شوية بعيد المكان، لكن بحيرة يعني شيء خيالي. تقعد عندك القعدات وتشوي على كيف كيفك، تبغي تبات تقدر تبات، عاد انت لك الحرية. تبغي خيول بتلاقي خيول، تبغي تشوف كباش بتشوف كباش، تبغي تشوف مرعى ارانب، ما شاء الله تبارك الله. المكان هذا جبار وجميل جدا، شو ما بغيت ان شاء الله راح تلاقي في المكان هذا. راح احط لكم اسم المكان او موقعه بالضبط. بغيت تاكل لحم اصلي ما عقبه لحم، تاخذ لك عسل وانت جاي في الدرب هني، ترى العسل عندهم رقم واحد. هذه هي المنطقة، منطقة جميلة ما شاء الله. لقينا اصحابنا واخواننا عمانيين ما شاء الله يتابعونا الحين، موجودين في هالمنطقة بعد. منطقة جميلة جدا. راح احط لكم ال location وانت او ترتيبك عزيزي تجي هني. انا صراحة العام بيت هني يومين في هذا المكان بالوحش الجمس، ما شاء الله تبارك الله. ابو محمد قاعد يوثق هناك. حيا ابو محمد، شيخ من رباك.